السلامة ومرحبا بكم مشاهدي صوت الساحل التونسي. اليوم محور حديثنا باش يكون التعليم الخاص ومكانته في تونس وخارج تونس. هذاك علاش اليوم جينا للكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة باش نعرفوا أكثر على الخدمات اللي تقدمهم الكلية، باش نعرفوا أيضا مع الإطار التربوي مع الإدارة شنو هما الخدمات اللي تنجم تنتفع بهم الطلبة اللي ديجا يقراوا في الكلية واللي يحبوا يواصلوا تعليمهم في الكليات الخاصة. مشاهدينا أكثر تفاصيل في الروبورتاج. مدام ألفة العذيري، رئيس المدير العام للكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة. حبيت اليوم نستغل الفرصة هذه باش نعطيكم فكرة بسيطة على الكلية متاعنا، وفي نفس الوقت نعطيكم فكرة زيادة على التعليم العالي الخاص اللي في المدة الأخيرة الحق لقى بعض الصعوبات، سورتو معناها السنوات الأخيرة هذه. الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة هي كلية نجم نقولوا جون، صافي بريسك 4 ans من الكرياسيون تاعها اللي تي كريي ديجا ان 2014. مي مالغري عمرها صغير ومالغري الظروف اللي نشأت فيها واللي تبعثت فيها الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة لفما سوس، نجم نقولوا اللي الحمد لله شخصيا الرأي اللي نجحنا جوسكا سو مومون لا، نجحنا باش خرجنا ما شاء الله اول بروموسيون عملناو في الماركتينغ. نون سيلمون خرجناهم مي وصلنا زاده لحاجه تري امبورطونت اللي هي لومبلوبيليتي نتاع لي زيتيديون تاعنا، فما شكون اللي تخرج واللي يخدم. وصلنا زاده الحمد لله يا ربي اثرنا ونا بيان اورينتي ونا بيان انكادري. برشا تلامذه جاونا كانوا ضايعين وجاو، وهذه اول اوبجيكتيف اللي اني فريمون نشجع عليه في التعليم العالي الخاص. هذاك علاش لا بون اورينتاسيون، لونكادرومون اي سورتو لو سويفي اي لاكومبانيومون. هذوما سانسيرمون اني نسميهم 3 عرس في الكليه نتاعي. حاولت وسعيت من اول نهار انشانا الكليه الخاصه للتصرف وعلوم الاداره. لو بروميير اوبجيكتيف نتاعي ما كانش سولمون فورمي دي فيتور ديبلومي مي سورتو فورمي ديجا دي فيتور بروفيسيونيل. On cherche toujours l'employabilité نتاع وليداتنا. يونامار اليوم وصلنا في ما شاء الله en 2017 لي ديبلومي ما شاء الله في الشارع موجودين. الوغ شنو باش يخلق الفرق بين الكليه الخاصه للتصرف وعلوم الاداره والكليات الاخرين؟ كونوا احنا نسعاو جينيرالمون باش نكونوا ان بروفيسيونيل ادابتي سور لو مارشي دو لومبلوا، وهذا لو بلوز امبورطون بالنسبه لنا. السنة بديت نقري معاهم. انا نقري في البوبليك نورمالمون، واخترت باش نقري شويه كيلكو زور دو فاكاسيون مع الفاك هذيا، خاطر معناتها لو كادر اللي اغريابل، لي زيتيديون سورتو هو لا كاليتي دي زيتيديون اللي لقيتهم هنا ما لقيتهمش في البوبليك، معناتها سي دي افريكان. دونك انت هوني تلقى روحك عندك ان كادر بلوز اغريابل، بروفيت اي سون ا ليكوت، ما تفهمتش حاجه توقفهم تسالهم، هذا في البوبليك موجود جدا. اما هناك مش كيما تقرا في قسم في 200، كيما تقرا في قسم في 20، تبعث له ميل بالوقت لازم يجاوبك. نورمالمون معناتها هنا لي بروف جينيرالمون الكلهم يقريو في البوبليك، اما عندهم دو ليكسبيريونس ياخذوا فيهم، ايزون بوكو ديكسبيريونس، و اون بلوس معناتها ليكسبيريونس اللي عندهم في البوبليك يجيو يحطوها للبريفي. ها لي زيتيديون هذوما اللي يقراو معناتها جينيرالمون اون بوتي نومبر في دي كلاس، عندهم لو كونفور الكل، دي سال كليماتيزي، معناتها لو كونفور اللي هما يحبوا عليه الكل. لي زور معناتها جينيرالمون نحاولوا نشوفوا بيسكو هما ماهمش برشا، نعطيوهم ان امبلوا دو طون اللي يخدم ولا اللي يعمل في التيرنانس ولا حاجه، معناتها
On est là, si on doit faire par exemple des cours de remise à niveau ou des cours de soutien, نلقاوهم ناقصين في الفرنسي ولا في الانجلي، نعملوا لهم des cours زاده باش معناتها مش كيما في واحد في الببليك اللي هو يقرا يلزموا il doit faire كل شيء وحده. Je suis enseignante spécialiste en marketing. La FMSA, ça fait 3 ans. C'est ma 3e année ici à la FMSA. Je donne différents cours en relation avec le management et surtout avec le marketing. Ça nous permet également de garantir des stages pour chaque étudiant selon le profil et la spécialité. D'accord. Nous avons pour cela fait beaucoup de conventions avec différentes entreprises opérant dans différents secteurs, que ce soit l'industrie, que ce soit l'hôtellerie, etc. D'accord. Je conseille les étudiants et les nouveaux bacheliers à s'inscrire à la FMSA. Vous aurez tous les atouts pour vous accompagner, que ce soit pour l'administration, que ce soit les enseignants, que ce soit la direction. Ici, on vous assure un accompagnement et un enseignement de qualité. الدبلوم اللي خذيته خلاني نخمم اني معناها جو بو بورسويفغ مي زيتود. عملت ريشيرش على الانترنت، لقيت اليونيفرسيتي هذه اللي فيها بوكو دي سبيسياليتي اللي نجموا يخليوك معناها تو تاميليور في النيفو اللي قريته. وجيت لهنا عملت انسكريبسيون ناقه الحق معناها ناقه كاليتي نتاع انسينيومون باهي، انكادرمون باهي، اداره متفاهمه تخليك معناها تقرا مرتاح، و دي بروف معناها فريمون معناها حاجه ادورابل، ونشجع العباد يجيو يعملوا انسكري لنا ويقراو ويشوفوا. Donc j'ai choisi de venir faire une licence ici en Tunisie pour approfondir un peu les connaissances et avoir surtout un diplôme étranger et surtout à trouver un emploi au niveau de la Tunisie, bien sûr, s'il y a possibilité, et aussi de contribuer au développement de mon pays, la Côte d'Ivoire. Donc voilà, au niveau de l'enseignement ici, on a déjà tout avec les professeurs. Il y a vraiment une différence d'enseignement, de qualité d'enseignement. On a aussi le volet pratique, le volet d'apprentissage avec la visite des entreprises aussi. Donc tout ça fait partie pour moi de l'enseignement, de la formation, de la bonne qualité de la formation, surtout ici à la FMSA. اخترت الشوا بريفي خاطر لقيت فيها راحتي وفي من ناحيه لي بروف القرايه والادمينستراسيون ياسر باهيه. واخترت الشوا فينانس خاطر عندي ميولات للماليه ومحاسبه وكل ما هو في الدومين هذا. Après le bac au lycée d'Yamsoukro, il faut dire que j'ai eu le choix de la FMSA, une faculté privée en Tunisie. Vu que je suis dans un pays étranger, donc il fallait que j'ai un établissement où l'intégration sera facile. Donc, face aux propositions de l'école, je n'ai pas hésité à choisir cette faculté. Donc, une fois intégré la faculté, j'ai choisi, après
la première année qui était un temps commun, choisir la faculté, je vais dire la filière finance, comptabilité, qui est un domaine de polyvalence, voilà, qui est proposé par la FMSA, contrairement à un certain nombre d'écoles. Voilà, donc c'est pour cela que j'ai fait le choix de la gestion comptable et financière. نجحت الباك السنة وسمعت بالفاك متاعنا FMSA، فما شكون معناها يقرا فيها، واني معناها حبيت نقرا بريفي على خاطر برشا حاجات معناها في ليتاتيك معناها ما تلقاش معناها الاطار التربوي معناها لازم كما في البريفي. كما البريفي معناها تلقى اساتذه يأثروك بالباهي وكل شيء، واهم حاجه اللي انت تاخذ سبيسياليتي اللي تحب عليها ومعناها تقرا الحاجه اللي انت تطمح بها في المستقبل. J'ai choisi la faculté FMSA parce qu'elle m'offre plus d'opportunités que d'autres facultés.